الله أكبر حقيقة ومعنى. فالله تعالى أكبر من كل شيء في علمه وقدرته وسمعه وبصره وسلطانه وغير ذلك، أكبر من كل شيء. وهو سبحانه وتعالى ذاته أكبر من كل شيء، لأن السماوات السبع والأرضين السبع في كف الرحمن كإيش؟ كخردلة في كف أحدنا. ولأن الله تعالى يقول: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ويقول جل وعلا: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. فالله أكبر من كل شيء في أسمائه وصفاته وكذلك في ذاته، ولا يقدر أحد قدره. إذا كان العرش يقول فيه ابن عباس: لا يقدر قدره إلا الله، فما بالك بخالق العرش. طيب، إذن عندما تقول الله أكبر لا بد أن تشعر بأنه أكبر من كل شيء، علما وقدرة وسلطانا وحكمة وتدبيرا وغير ذلك، كما أنه ذاته تعالى أكبر من كل شيء.